السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد، فيديو مختلف اليوم. حبيت اعمل سلسلة جديدة وبلشت فيها امبارح، فاولت فالفيديو هو شو اسمه هون مقلب. فعملت اول مقلب بال squad اللي كنت العب معهم على طول، فان شاء الله يعجبكم الفيديو. شخصية اسمها زغطوطة. فاذا عجبكم الفيديو او عجبكم هاي السلسلة اكتبوا لي تحت بالتعليقات، بدي اشوف تعليقاتكم وكلاتكم اذا عجبكم هاي السلسلة لحتى استمر فيها، وراح اصير اعمل مقالب العالم بجماعة تانية، يعني اجيب عالم من عام واعمل معهم مقالب. فاذا اول مرة عم تشاهد الفيديو لا تنسى تحط like وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس، واذا عجبكم الفيديو حطوا لي اياه، اكتبوا لي اياه تحت بالتعليقات، ولا تنسوا كمان توصلوا لي هذا المقطع 500 like. وبحبكم اصدقائي، وشكرا لكم للدعم. اوعى شريف. هذا هناك علينا ما يجي. الصبح والله العظيم نفضل فايقين، يعني بنستوي كمان من 24 ساعة نايمين ومستويين. ما في شيء والله. شامل كل الناس قاعدة غلط يا شامل، يا شامل هيك ما بصير يا شامل. اقبلي زغطوطة، زغطوطة زغطوطة، اقبلي يا اختي. إيه، شو عم تسيبني؟ مين هذا مين هذا الكرار؟ Form up on me. يا شامل ما بصير هيك، معك حق. يلا عادي عادي شامل، ما في مشكلة. ولك نزلنا حلويات، نزل حلويات يا زلمة، احلى حلويات شامل. وشريف وينك ما طلع صوتك؟ مين هاي؟ زغطوطة من وين انت؟ انا راح اسكر الصوت وصوتك، راح اسكر صوتي واكتم صوتكم بس شوي. ليش؟ ما بدي موت، لي شو صار؟ واحد زقف الثاني طار، شو صار؟ هاي اختك اختي؟ شامل انت وين قاعد شامل؟ انا Form up on بالجبل me. Form قاعد. up on me. كانك بالجيش انت؟ كيف؟ بالجيش انت؟ لا بالجبل، بالجبل. في صوت لاسلكي يا زلمة عندك. عادي هون عند اي واحد في لاسلكي. لا يا الله. وين وين زغطوطة؟ في واحد جوا زغطوطة. هذا زعطوط، هاي زعطوطة. شريف هاي زعطوطة أول شغلي. هاي اذا كنت بتعرف شو؟ هذا يا واحد YouTuber، هذا يا واحد YouTuber. ليك حتى طلع، حتى ليك طلع. زبوطة YouTuber مو؟ بدك تختبط 7 Up. ده؟ بدك شو بدك تختبط 7 قاعد؟ ما عم بسأل شامي وين قاعد؟ شو بدك تخطبه؟ شو بدك تخطبه؟ هذا لاعب جديد قال. رشق حالي على جديد. ايش مقطع؟ ايه ولا لا حسين ينزل انستغرام. نجيب بطارية نحطها. أنا هي والله ما بعرف. اللي بده ديبي بده رصاصة كيمون فيه. Form up on me. Form up on me. Supplies. لا إله إلا الله. هيك أقسم بالله ملاني من الكذب. ها. Form up on me. أنا طالع بس إجا محمد خبروني. بدي شي واسيني. ما شو مسوي شو ما يا شامل. تبعت إيه والله. لا. رايح شريف. هو شريف يا رب. اسمع شامل. معك. فريد فريد فريد، لا مو فريد. شو بك أزعر؟ اسمع شامل. Please don't. وين راح؟ إيه والله. أسرع أسرع شامل، أسرع شامل، أسرع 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 أسرع، تعال عندي. يلا جيتك. حسبي الله ونعم الوكيل. هلا اسمع اسمع. هات يا أخي. أعطيني 3 فوق 6. يا روح روح شوي. بدها صلاة مخنو. سيارة. Enemies ahead. Enemies ahead. واكو هو على الرافعة. لا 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 لا، هو على الرافعة. لا احتمي احتمي بس، بس داوي داوي بس اطلع له الخنزير. Help! Help! ابن الكلب وينه؟ على الرافعة. Help! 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 يلا يلا جيتكم. والله انا دمي رايح يا اخي، متت. لا إله إلا الله، صلى على محمد أبوي. يعني إذا أنت مقروق من أبوك أنا مقروق أكثر منك. أنا وقت البوت. يا قهرمان اسمعني. شامل. Go. يكون قهرمان. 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 كهرمان ما أبنى، ما توقعت كهرمان. بدلت البطارية. يا شامل. لك روح كمل مو بيان حدا. يا اخي شوف انا ازنا خايف دو. عملت مني بدك بدك تطلع، عيب عليك. خذ ما ازنك هو شامل عم بحكي معك هاي. اسمع خيو ليك الجهل لا ترد عليه، بتوجع راسك. ما الجاهل بضل جاهل. ها مخنث. يا ابو شريف، ابو شريف هيبعت لي على الواتساب. اسمع اسمع، المشكلة قاعد في مكان محترم اقسم بالله. انا جاهلة ولا الله. انا محترم ومحش شو؟ ومحشومة. مين هاي؟ ومطلع عن الطرق شرعي. ما اتخذت بدل ما عبي برصاص. لا إله إلا الله. وين الدروب؟ في صوت شي يا أبو محمد؟ حلوة كمان. وأمورة زماني مو مثلك جاهل مرة. تعرف تتعامل مع شو؟ طيب يا خيتي مع شو؟ مع الحمير ولا مع البقر؟ كفو انك. لطيف الجنس لطيف يا وسخ. واحد تاني شو عمل؟ الله أكبر عليك. لا لا مين؟ Help! مش كهرمان نلعب. اه ماشي عماد. يلا ما في مشكلة نلعبك بس ولا اه شامل شامل. ماشي. ايه إيه، شو رايك نستنى 10 دقايق ونفوت كلاتنا قبل ما يجي كهرمان؟ يلا انا هلا بدي فيقه بدي ينام لاني بعد. لا كهرمان مو فايق لانه كهرمان شو اسمه انا يعني دكتور. يلا بكون جاي بشريف بس بدني دقيقة. نطلع هذا ونجيب كهرمان. لا اجا كهرمان. لا لا ساعة. لا إله إلا الله. كأنك ما هي فاضية البطارية. ايه ها؟ مين طلع زعطوط؟ يلا يلا يلا. والله يا أخي ما هذا بدي أحكي معه. بزن كهرمان. تقول ايوه انا ولا ياس. هيك تحكوا معي، ما عيب عليكم؟ شايف شو عرفتك؟ شايف شو عرفتك؟ شرفي عيب عليكم، عيب عيب تتعاملوا مع النسوان بهي الطريقة. قتلت جوزي بالطنجرة، قصدي ضربته. اسمع، قال اخي.